السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلامة دايما. النهاردة بقى هنتكلم عن الابتلاء. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن الابتلاءات اللي في حياتنا، والابتلاءات دي احنا ملناش ذنب فيها، ومش معنى ان احنا بيحصل لنا ابتلاءات صعبة في حياتنا اللي احنا وحشين او ان ربنا ما بيحبناش. لا، ان الابتلاء ده بيحصل لنا لان ده اختبار من ربنا، وان المسلم دايما مبتلى. بالعكس، ان طول ما انت بتبتلى وربنا بيديك اختبارات وحاجات في حياتك عشان تقرب منه، فربنا بيحبك، ربنا عايزك تروح. هنتكلم عن الحكمة من الابتلاء. يعني هل الابتلاء اللي انا بمر بيه ده باخد عليه اجر؟ هل الايام الصعبة والحزن والقهر اللي انا بعيشه ده انا باخد عليه اجر؟ طبعا. الايام الصعبة اللي انت بتعيشها، وان انت حصلت لك مثلا مصيبة معينة، حصل لك ازمة مالية خسرت فيها كل فلوسك، او فقدت حد عزيز عليك، او حصل لك او فجأة تعبت وجالك مرض معين وانت صابر وراضي والحمد لله، رب مستعين دايما بالله وراضي بقضاء الله. فانت طول فترة ابتلاءك دي وطول فترة صبرك ده انت بتاخد اجر، وحسناتك بتزيد، واجرك ومكانتك في الجنة بتعلى. وغير كده ان ربنا قال عز وجل انما يوفي الصابرون اجرهم بغير حساب. يعني الناس اللي صابره على قضاء الله والناس اللي راضيه باي حاجه انا ببعتها لها، دول بيدخلوا الجنه بغير حساب. يا انت هتدخل الجنه كده. فانت طول ما انت عايش راضي وبتقول الحمد لله يا رب وبتدعي ربنا، فربنا بيزود حسناتك. انت طول فتره وجعك دي وانت حسناتك، عداد الحسنات عندك عمال يزيد. ده بالنسبه ده للاخره. انت دايما انت طبعا عارف ان الابتلاء ده بيبقى اختبار من ربنا. يعني ربنا بيبقى منزل عليك الابتلاء ده، وفي ناس ابتلاءاتها بتبقى صعبه وطويله، فطول الفتره دي حسناتك طبعا بتزيد. انت عارف ان ده اختبار من ربنا. ربنا بقى عايز ايه؟ يعرف انت شخص هتبقى راضي ولا شخص هتقول اشمعنى انا يا رب، الناس كلها حياتها ماشيه وانا لا. فاعوذ بالله. الناس اللي بتبقى، في ناس اصلا بتبتلى ما بتروحش ربنا اساسا، ما بتلجأش، ما بتقولش يا رب. وفي ناس بترضى وبتبقى بالعكس ايمانها بيزيد اكتر، فدولت بيبقى مصيرهم ايه؟ ان هم هيدخلوا الجنه بغير حساب. الابتلاءات دي والاختبارات الصعبه دي ممكن تفيدني في الدنيا. طبعا هتفيدك جدا، هتفيد شخصيتك. الشخص اللي بيتعرض للابتلاء او بيتعرض لازمه معينه، او بيتجرح او بيتكسر بخاطره، او حد يأذيه نفسيا وينهار ويداوي نفسه ويداوي جرحه ويقدر يقف على رجله تاني، شخصيته قبل الموقف اللي حصل له ده غير بعديه. شخصيته بتتغير تماما. سبحان الله، شخصيته بتبقى اقوى. بيبقى طول ما هو حصل لك اتجرحت من شخص معين، ربنا كشف لك وشوش معينة كانت بتمثل عليك وبتخدعك، ربنا بعد عنك اذى معين، فانت عبارة اتقبلت ده ورضيت واستعنت بالله ورحت بقى ولجأت لربنا. سبحان الله، ربنا بينور بصيرتك، بيخليك بعد كده تعرف تمشي ازاي، مين بيحبك ومين بيكرهك. هتبقى اكثر نضج واكثر وعي، هتبقى فيك قوة كده، قوة مستمدة من ايمانك بالله. يعني هتبقى مهما يحصل بقى خلاص انت مش فارق معاك، انت كل اللي فارق معاك الاخرة. انت اي حاجة بتعملها في الدنيا انت بتعملها لوجه الله، مش بتعملها عشان خاطر اللي قدامك، لا انت بتعملها لوجه الله عشان خاطر ربنا. فانا فاهم وعارف ان الدنيا دي دار ايه؟ دار ابتلاء، وان هي دار كده مؤقتة مش دايمة، هنقعد فيها شوية ونازلين اساسا الدنيا دي عشان خاطر بس نعبد ربنا ونعمل اعمال صالحة تدخلنا الجنة، وان الدار الابدية بتاعتنا في الجنة في الاخرة، مش في الدنيا اساسا. فاحنا اي حاجة هنعملها في الدنيا فاحنا بنعملها عشان ايه؟ نكسب الاخرة. بعد ابتلاءك ده او اثناء الابتلاء ده انت هتكتشف حاجات انت ما كنتش عارفها في نفسك، هتكتشف مميزات انت ما كنتش عارفها اساسا. فالازمه اللي حصلت لك دي والمشكله اللي حصلت لك دي هتخليك، هتشاور على الحاجه الحلوه اللي فيك، الحاجه اللي هتبدا منها حياه جديده. هتلاقي نفسك بقيت واحد تاني. مثلا انت تعرضت لمشكله كبيره في حياتك، ماشي، واتجرحت جدا جدا فيها واتأذيت نفسيا وكسر بخاطرك، ويمكن بص الدنيا مرمطتك زي ما بيقولوا فيها في المشكله دي. بعد ما تحل المشكله دي وبعد ما تستعين بالله وتستقر كده والحمد لله تحل المشكله دي، هتلاقي تكتشف حاجات انت ما كنتش عارفها.
وهتلاقي نفسك بتقول الحمد لله يا رب اللي انا مريت بيه ده، لا انا لولا اللي انا مريت بيه ده ما كنتش انا وصلت اللي انا فيه دلوقتي. فساعات الابتلاء بيبقى رحمة من ربنا ونعمة كبيرة ربنا بيديها لك عشان تغير من نفسك، عشان تفكر في نفسك شوية، عشان تهتم بنفسك، تفكر في مستقبلك، تبطل بقى تفكر في اللي اذاك واللي وجعك لا انت هتفكر في نفسك وهتهتم بيها، هتهتم بالناس القريبين منك اللي يستحقوا ده، مش اي حد نديله كل طاقتنا، لا الناس القريبين منك اللي هيقدروك هم فعلا اللي انت تستحق، اللي هم يستحقوا اللي هم اللي انت تديهم طاقتك وتديهم من وقتك. فالابتلاءات بتكتشف لنا حقيقة كل الناس اللي حوالينا، مين بيحبنا ومين هيشمت فينا، مين هيقف جنبنا، مين هيقول لنا كلمة صغيرة تكبر بخاطرنا. فكل اللي انا عايزه اقوله ان اي اختبار انت مريت بيه في حياتك، اي ابتلاء مريت بيه في حياتك، اي ازمه اذا كانت كبيره ولا صغيره، اي موقف حتى لو موقف صغير عدى عليك ووجعك وتسبب لك في وجع نفسي، اي حاجه انت مريتي بيها، عايزه اقولك كل ده عند ربنا ليه اجر. ده حتى الشوكه لو حاجه شكتك كده والشكه دي وجعتك فهي ليها اجر عند ربنا، كل ده حسناتك بتزيد، مفيش حاجه عند ربنا بتضيع. فاوعي تفتكري ان الايام الصعبه اللي انت مريتي بيها دي اللي هي هتضيع كده، لا ده ربنا هيعوضك وهيكرمك بيها، ليكي اجر هتشوفيه في الدنيا وربنا هيكرمك ويعوضك في الدنيا، وليكي اجر في الاخره وليكي مكانتك هتزيد في الجنه في الاخره. فكل حاجه عند ربنا موجوده مش بتروح. فكل اللي احنا علينا نعمله وقت الابتلاء ده اللي احنا نكتر من العبادات. اول حاجه طبعا هنرضى بقضاء الله والاستعانه بالله، هندعي كتير جدا جدا، الدعاء بيغير القدر، هنصلي، الصلاه ده لازم، الصلاه والسنن، وطول ما انت ساجد صلي وادعي ربنا. هنطلع صدقه، الصدقات بتمنع مصايب كتير جدا، يعني داووا مرضاكم بالصدقه. اي لو خايف من موقف معين او خايف من حاجه معينه طلع قبلها صدقه، هتلاقي ربنا جبر بخاطرك وكرمك. طبعا الصلاة على النبي، هنذكر الله دايما وهنصلي. خلصت الفيديو ويا رب ينال اعجابكم، وما تنسوش بقى لو وصلتوا معايا لحد كده ما تنسوش بقى تعملوا لايك على الفيديو وتقولوا لي رايكم في الكومنتات وتصلوا على النبي في الكومنتات، ولو انتم مش مشتركين في القناه تشتركوا في القناه. وشكرا جزيلا.